الداخل. سلام. اليوم رحنا معروضين عند بنت عمتي، عرضت عليا انا وخواتاتي، مشينا عندها باش نشوفوها ونبدلو الجو شوية ونجمعو معاهم شوية. دوزنا معاهم النهير، غير دخلنا بقات لينا العصير وهاد الحليوات هادو معروفين. وفرحات بينا مسكينه، ما خلاتش من جهتها لا هي ولا عدوزتها ولا ناسها، الله يعمرها دار واحد الناس ما فضلتهم قدام وجهكم. ايوا دارت لينا الدجاج والصفا وفرحوا بينا واستقبلونا بابتسامة، الله يجازيهم بخير. البنادم راه هو يستقبلك غير ما يغوبش لك في وجهك وبالابتسامه الزوينة، واخا ما يدير لك غير كاس اتاي، هذاك هو الدنيا وما فيها. ايوا دوزنا معاهم النهير، هنايا شوية ال dessert العنب والبطيخ، ودوزنا معاهم النهير، ضحكنا ولعبنا وجبدوا لينا الطعارج حيحنا ودوزنا النهير زوين. المهم رجعنا فرحانين. هنايا راه كنديرو ال goûter عندهم، هاد الحليوه كنا حنا ديناها معانا، وما تا هما راه مقصروش من جهدهم، مبدورين في ساعة الخير ان شاء الله. الواحد هو اللي يكبر بك ويعيط لك واخا غير على كويس تاي ولا اي حاجة الموجود عنده، لازم ما يكلفش على راسو. المهم تجمع العائلة والحباب ويدوزو نهار زوين ولا عشية ولا كما كان الوقت عندهم اللي خاوي، المهم يتجمعوا فيه الاهل والاحباب مع بعضياتهم. صافي دوزنا معاهم النهار. باقي ضاربني البرد، باقي الصدر ديالي مخرجش. وشربنا كويس اتاي في العشية. انا رجعنا للدار اللي نشاركو معكم واحد الكيكه اللي ساهله. كان جاي راجل اختي باش يدي اختي، وقالت نصايب واحد الكيكه باش يشرب معنا تا هو كويس اتاي في العشية. صافي ومشاو في الليل مساكن، هذيك 11 الليل ولا خرجوا شدوا الطريق مشاو في حالهم، مازال غيعاودوا يرجعوا. مشات غير عند ناسها. من الكيكه راه ساهله، درت فيها جوج بيضات وكاس سنيده ما عامرش والليمونه، كتجيب الليمون هاد الكيكه كتجي زوينة، تجي باردة وزوينه. كاس الليمون وجوج قشور حامضه وغير نص كاس الزيت، ما كتكثروش فيها الزيت. صافي مقاديرها ساهلين وبساط. قالت لي صايبه بالزربه راه دغيا كتوجد، قلت لها علاش لا ما نصوروهاش وانا نصورها لكم. صافي كتخلط كاع المكونات مع بعضياتهم، والدقيق على حسب الخليط، جوج خمارات. صافي وتدخلها الفران. صافي دغيا كتوجد، وعاد دوز تصيب ليها الصوص باش كنعمروها. هنايا الدقيق راه ما عبرناش، كندير غير عيننا ميزاننا. كانت الزربه باش خصها طيب دغيا وندخلوها تبرد شوية، راه كان الزوج ديالها باقي ما وصلش. صافي ما بغاو يتعشاو ولا والو، صافي وصل معنا تا هو غير كويس تاتاي وهاد الكيكه هادو، وشدو الطريق مشاو في حالاتهم ووليداتو وبنياتو. صافي راه غادي تبقى هكا حتى كتبان لكم راه هي الكيكه تخلطات، وكيولي الخليط ديالها تهزو وكيبقى هابط خيط بلا ما عبرناش الدقيق. ال moule دهنتو ليها انا بشوية الزبدة وشوية الدقيق، نديروها في هاد ال moule هذا. كنا يلا خديناهم، خدات ليا انا واحد وهي واحد، خدات جوج، خلات ليا انا واحد ودات هي واحد. صافي كتجيني كيكة صغيرة، هذا ما عرفتش القياس ديالو، ما عبرتوش. كتجي نيت كيكة زوينة مأدبة وصغيوره وزوينه. صافي هنا راه دازت باش تصايب لها الصوص باش نعمروها. الليمون راه بلا عبار، غير عصرات الليمون. ونديرو معاه مايزينا، 2 معالق مايزينا، 2 ولا 3 المعالق على حسب. السكر ما بلا ما ديريه، حيتاش الليمون كان عندنا حلو، الليمون حلو بزاف وحنا ما كنبغيوش الحلاوة. صافي ما درنا السكر، غير الليمون ومايزينا وصافي. وديهم فوق البوطه وتبقى تخلطهم مزيان حتى يجمد لكم داك الخليط، يبدا يطلع فيه الغليه، يبدا يغلي. صافي وغادي يجمد وتكبوه في الكيكه ديالكم. وكيجي الصوص اللي خاطر زوين، ومن بعد كيعقد، ندخلوه للثلاجه كيزيد يعقد. وهي الكيكه ديالنا كي كتجي. هنا راه وصل الراجل اختي، جلسنا معاه شوية، درنا كويس اتاي، شوية حليوات، شوية المكسرات المملحات. صافي وجلسنا شوية على ما جمعات اختي الحوايج ديالها ومشاو بحالاتهم.